تحتها طويلة. حفظ طويلة. لك يا جماعة ما أحلى السنبلات حدهم. السنبلات حلوين ما شاء الله. اوكي رح يكونوا بس هن 3 لو خيرك حطيتنا على الموبايل، بس صعبين يعني. اوكي يلا رح نبلش هلا فيهم. هلا يا جماعة ايلين عورت قشرة، سوري شو سوري عورت قشرة. اوكي يلا جايز هلا رح نبلش. ايلين قد ما عم تركض عم تفلت. اوكي عادي ما تهتموا بمنظرها. فهلا هون انا جهزت 3 لو خيروك. بس شو هاد؟ فريز. على فكرة رح تحسوا التصوير مش كتير ظابط لأنه في إيد عم شوف فيها الأسئلة وفي إيد عم صور فيها أوكي. فأول لو خيروك هن 3 أوكي. لو خيروك تنام على الأرض هون بالوسخ والقرف استغفر الله، أو تقول أنا مجنون بصوت عالي. هلا هون ما في حدا مبين بس ورا في كتير عالم نحن ما بنحب نصور إنه بركي ما بحبوا يطلعوا. أوكي فشو بصوت عالي عالي. أنا الأخيرة يلا بس أنا مجنونة. علي أنا مجنونة. اللي بدها تنام ما بدها تقول. ليه حاطة طيب؟ لا لحظة يا جماعة فيني ننام علينا. لا تحتوي على الأرهد. يلا بسرعة اجا موتوسيكل لأنه قومي يا لين قومي خلص. يا جماعة يلا اجا الموتوسيكل لازم تقولي قدامه أنا الموتوسيكل مجنونة. لأنه- لا هو هون لأنه أنت بطلة وقوية، أنت أقوى وحدة فيهم. يلا اوكي يا جماعة حبيت أقول إنه أنا يلا علي. لحظة راح الزلمة بعد ما قال. خلاص يا جماعة يلا ايلين. لا ممنوع يا الله مأسكاكي ما شاء الله على الذكاء. اوكي نامت على الارض. لا ما نايمة راسك مبين بالكاميرا انا ماشي منايمة راسك. نايمة راسك ايوه. شوفوا احسن بتقولي ما نايمة راسي. يلا قوموا. لو خيروك الثاني اخر لو خيروك كتير صعب. اوكي ايه هذا بتعرفوا. اول شي تاكل وردة او تلحس حجرة. يا جماعة قبل تعي عشان يا جماعة الكورونا وهيك أنا ما بعرف ليه حاطة تلحس حجرة. يا تاكل وردة أو تمشي حافة من هون لأن هديك الشجرة شفتوها هيديك؟ لا هيدي اللي قدامي قد ما وقفوا هون حد تعوا. أنا أول. بدك تشلحوا من إجريكم يعني. أوكي آيلين راحت كلهم راحوا ليكوا شلحين. إيش الزلمة هلا يشوفهم. يلا امشي ليكوا جماعة كله شلح من اجره. على فكرة انتبهوا تدعسوا على شي ازازي. شالحين كلهم. يلا روح البسوا. اوكي نفذ التحدي عن جد انه القوايا. يلا بليز اخر شي اصعب شي. اوكي تمحي كلامك عيتي. يلا جايز شي خاصة بالقنوات. اوكي قبل يا جماعة تنبيه انه جاد ولين عندهم قناة ومنسة عندها قناة هي وخيا وايلين عندها قناة عم نصور اكيد فيها بكل القنوات. يلا وبيعلوا منسة تيوب بقناتي اللي هي لونا تيوب. يلا هلا اسمع كلهم عندهم قنوات فهو تمحي قناتك على اليوتيوب عن جد مش عم نمثل يا ايلين اوكي، او تاخذ صورة مش حلوة تفرجيها للمتابعين. صورة مش حلوة. أخذ صورة مش حلوة. مستحيل تمحي قناتك ها. برافو بطلة. أخذ صورة مش حلوة. أخذ صورة مش حلوة. اوكي جايز رح اخذ لهم صور بعدين افرجي. جايز هلا اجينا على محل فايلة نفرجيكم. اول صورة هي لايلين ليكم. هاي مين؟ هاي انت. لا يا جماعة مش مبينة على الكاميرا انطري شوي. هي الصورة الثانية للين ليكو. ليكو لين ليكو هاي ايلين مش ما كانت مبينة. يا جماعة ليه ما في هي هاي لين وهاي عندكم جاد هيك طالع وهاي يا جماعة جد بجرسوا طالعين. اوكي جايز ان شاء الله يكون طلع عندكم واضح لانه نحن ما نقدر نحطه على الشاشة. وهيك بكون خلص الفيديو. قبل ما تنهي الفيديو في عندي إلك شيء. شو؟ قولوا بالفيديو ولا لا؟ شو بتقولوا؟ قولي. اقوله؟ ايه اوكي. ايلين شوفي خلص مش ضروري اقول اوكي؟ لا ما راح اقوله. اوكي جايز قولي لا. يلا ننهي الفيديو. يلا لا ما حدا هي غير نعرف. انهي
الفيديو بس رح ينهار. لا تنسوا اللايك يا سبسكرايب.